خلوني يا دوجي قبل الرجل تجذبني والله طيب عيني المبدا المثل يا الربع مشتاقة سلام إن جاني الموت ولا جاني الشبي ثم طحت في البيت تاني خاطي علاقة غديت ضيفا والبيتي مع عزبي في البيت لي شنطته في الذود لي ناقة سلام يا سلام سلامتكم يا سلام يا سلام هذا وانت صوتك تعبان يا اخوي افضل صوت في العالم سمعتها الرجال ذا صحيح